السلام عليكم. طبعا يسالوني متابعين يقولوا اخوانكم اصواتهم حلوه، راح اخليهم يغنون وانتم تعرفوا اصواتهم حلوه ولا لا؟ طبعا هذا وعد وهذا احمد، وهذا اخر العنقود اخوي الصغير، يلا اخر واحد، وهذا يلا المتابعين يلا. لساني وهجاء وظل قلب بقلب بعد عني قدام ما كنت اظن بيوم ينساني. لقى غيري لقى وراح حضن التقى وانا بعمر ايش بقى، بس ضيم باقي وهمي واحزاني. يا رب ايش اسوي شلون من دونه، اشوف الموت لو ما اشوف انا عيونه. نسان لسان وهجاء عاش صوت.